بيت مغرب بهراو كلاو منجس تجراي نابسر حنخ ملس ما أخلاي كوميتيز باويان حرنا تجراي زم حلال فوسانة مسرت جبر مدرخ نبرتي كتما مقلن أو كتما مقلة زركبا ما أخل معقبة مزابلتي استساتفلو هزباو مدرخ أو حول سماعات تساليتو تساتفت مدرخ بوغنم تمزابلت وغنات نام مربتهم كملو سوق سرح كمزلون لعلاون تجراي خبر بمقلات بهز بيستمرت أمنجستي نابوتو خملس يكبا إلهم هزو تجراي انت تقوميو انت عارقو انت سئنو كم بركخيو سلازي كنا سوكنا لنا بسقمنا انصر طيرنا ودب كنصلق بسقمنا انصر طيرنا تسفا نقرص كنسدد من سيك خدقه عدو خي كلاخل كي مكت زغبر زله بتل مكويو تطميت تمصني تچقا تقري حجو نركبات مشاد شكرمتي وفتح بايركو زوام عرام تقراي تفانا عليكم نهزو تقراي كوي منناتي كبر عاوز له تقراي ون يوقع زلو يسر زلو همان رايسوج مغلص اوت يالو سومنزي يسر له تقارو بمنناتهم دقنستي دفرالوا بقانقامكم هاري كالون نعم نتحنا كوينات مالت سرحتاو صنتات مالتي حزبنا يحلق الله بتميت بجت مخلقال فولا غزا خراي كرتت زوللو ساعات الدنيا منجسنا نابوتو مليسنا لعلاونتنا اخبيرنا ناب زنورو ناب قدم 2013 عام تمرت زنورو بوتانا مليسنا لعل كلن قدم كلن اتساق زل حزبنا كنملسو خنكللنا لعلاونتنا خنخبر لنا بوحلله تعالى ناوز درجه زيد نصحو تخكلني ايو حزون تمخريبت نابوتو مملاسو تمنجستنا نابوتو مملاسو تومالي سجن بتخكلني خسرح له قلطفو كلتا نطش 8 مليون استمرت حقاو بيت مخرنا منجستنا نمربوت يملس نابوت يملس حق سرعه يسفل تحتاتنا يرغاغص فتينكم زي عقيناي كتتغروا لكم انحنا كمحاربنياون قبل كل عقمتات حزب تግራይ ናብ ሓደ ክመጽእ ክስራሕ ይዝበሉ አባል ማእከላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ፍሳሃይ ላይ ምልእትን ዘይተሸራረፈትን ትግራይ ክህሉ ክስራሕ ኢሎም ብሔራዊ ክልላዊ መንግስቲ ትግራይ መንግስቲ ይህልዎ ሰለስተ አካላት ዘለዎ ቤት ምኽሪ ፈጻሚ አካል ቤት ፍርድ ዘለዎ እዚ ይመለስ ናብ ቦታኡ እንትንብል ተለናስ ክንነሳኸዑ ዝሓሰብና ሽቶ ግን ኣሎ እንታይ ملئتي زي تشرارفت تجراي معراب تجراي بزينا نريو دوب تجراي بزينا نريو سمين كابي زلو بزينا نريو سلازي تاب حاجة من قصة تفلت زي تشرارفت ملئتي تجراي نمرقات نممكات كل عمتات حزب تجراي ناب حدا نممصا فتعملنا انتانينا نغورو زلنا نزحلفو 3 عامات حزب تግራይ بጊዜው محدار እና ተመርሐ ከም ጸንሐ ዝገለጹ ከንቲባ ከተማ መቀለ ዶክተር ረዳ አበርሀ ህዝብ ትግራይ ብዝመረጾ ክመሓደርን ክውስንን ንተግባራውነቱ ክስራሕ ኢሎም ንትግራይ ዝጠቅሙ ናይ መኸታ ዓቅምታትን ፖለቲካዊ ውድባትን ንህዝብ ትግራይ ወክላት ናፍቲ ቤት ምኽሩን ከይተወከሉ ዝተረፉ ከይተረፈ ትስልጣን ዋላ ናብ ቤት ምኽሩን ውድብ حقافاي كوين كتاشتي غزاو تكابينا قبوليو غيرو تقبل وتود سلطان ግን ቤት ምኽርምስ መጽይ ባል ሕግታ ዘውጽ ህወሓትን እዚ አኽለካ ሃል ፓርቲክን እዚ አኽለካ ምሁራትክን እዚ አኽለኩም ዝውስን ቤት ምኽሪ ነዚ አክንውስኑን ታየልና ቤት ምኽሪ ወስን የድልና ኣብቲ መድረኽ ዝተረኸቡ ተሳተፍቲ ብማእከላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዝተወሰነ ውሳነ ንተግባራውነቱ ከም ዝሰርሑን ከም ዝድግፉን ብምግላጽ ብሙሉእ ድምጺ ኣጽዲቖም